ونكتشفوا مع بعضنا le Kia Exceed, ce crossover اللي يخلي Kia se positionne sur un nouveau segment, un crossover اللي اكتشفناه في سبتمبر 2019 في الصالون دو فرانكفورت، لكن طال الانتظار للتسويق. علاش؟ بسبب تعرفوا الناس الكل اللي هو كورونا فيروس، لكن اليوم لا ديكوفيرت كانت حلوه برشا. الكهرباء اللي جات ولدت دونك عندها حكايه سبيسيال بعد ما تعطل اصدارها بسبب كوفيد، الشيء اللي زاد في تشوق المنتظرين وخلى الديكوفيرت والرونكونتر تكون احلى. حكايه سبيسيال كيف اسمها، نحكيو على اسم دو موان فيه ريشيرش وتنطبق عليه مقوله السهل الممتنع. علاش اكسيد؟ بداية الكيا اكسيد هو ان كروسوفر ديريفي من البرلين كومباكت متاع المصنع الكوري الكيا سيد. كيف نزيدوها الاكس ولات تنطق اكسيد، الكلمة الانجليزية اللي تعني تتجاوز، تفوت، تفوق. وكيا يعرفوا مليح انه الاكسيد باش يفوق كل توقعاتكم. مش قلت لكم السهل الممتنع يكفي باش تكون عندك الانسبيراسيون. كان لازم نوصفوا الديزاين تاع كهربتنا اليوم ونقولوا ديناميك سبورتيف، وهذا يبدا من لي لين دو فيت اللي موجودين على الكابو. نلقاو كيف افيك دي فار فول ليد très dynamique et la forme de la calandre كيف اللي نلقاوها se répercute على les feux. Une calandre Tiger Nose اللي ولات une signature بالنسبة للكيا très élaborée et en même temps فيها برشا souplesse. La même texture تكمل في الباد كيس، un bas de caisse très dynamique كيف avec ces lignes qui mettent en avant justement le bouclier اللي مخدوم avec plusieurs textures وهذا يعطي un cachet très sportif للكهرباء. Les feux internes très effilés يتواصلوا de profil ومنهم هما تخرج une ligne اللي هي elle dessine le profil dynamique interne كل على طول الكهرباء. ما زاد نلقاو les codes تاع les crossovers avec les passages de roues en plastique, les bas de caisse كيف كهرباء très dynamique, très effilé. نلقاو des jantes de 18 pouces avec 5 branches en Y. نلقاو du chrome كيف pour encercler les vitres. وعنا les barres de toit، نلقاو des vitres arrière surteintées وعنا justement le chrome اللي هو يعوض la vitre de custode interne. Un profil très effilé, très réussi. نكتشفوا الآن تنين تاع الكهرباء. الأغيار تاع كهربتنا ناجح برشا، ما كي نركزوا على لي بروبورسيون تاع الكهرباء نفهموا منين جاي الديناميزم والسبورتيفيتي جوستومون تاع الكيا اكسيد. كهربتنا طولها 4 متر و39، علوها متر و49 وعرضها متر و82. دي بروبورسيون دون سبورتيف يعطيو اون تري بيل الور. ونلقاو الالور كي كونفيرمي افيك سي فو فول ليد. نلقاو سيت لين اللي تقسم البارتي تيريني نتاعنا على اثنين. تفاصيل الكل تساهم في ليدونتيتي سبورتيف تاع كهربتنا. نلقاو فيتر اريير تري انكليني سورتانتي كيما في لي فيتر دو بروفيل. عندنا ان بيكي حجمه كبير ويساهم في البروفيل والكونتينيتي تاع البروفيل تاع كهربتنا. عندنا لي لين كيما قلنا، وخاصة ان با دو لا فواتور كي تري élaboré مخدوم برشا avec 3 textures différentes وخاصة 2 fausses sorties d'échappement et des réflecteurs en forme de triangle. بالنسبة للكوفر نتاعنا يرفع 426 لتر وكوفر طيب جدا بالنسبة للكاتيجوري. بالنسبة للجودة في وسط الكهرباء كيا تأكد مرة أخرى لا مونتي أون جام نتاعها من جينيراسيون من جيل الجيل. واليوم الكيا ما عادش عندهم ما يثبتوا على السوق، قربنا برشا من الستاندار أوروبيان. وهذا نلقاوها في لا سيلري تيسو سيميلي كوير دو بلو بيل افي، اون سيلري بيكولور. نلقاوها زادة في اليوزاج تاع البيانو بلاك، في لي بانو دو بورت، في الكونسول سنترال. نفس التكستور تاع الالومنيوم بروسي موجودة زادة. عندنا ان اكران دانفو ديفيرتيسمون دو 8 بوس كومباتيبل ابل CarPlay, Android Auto, وخاصة l'instrumentation centrale avec un écran de 12,3 pouces TFT, les palettes au volant, un volant très bien élaboré, فيه les différentes commandes d'infodivertissement, le choix et le sélecteur de mode وغيره, une boîte de vitesse automatique DCT à 7 rapports. Pour la partie électrique, un chargeur par induction, les téléphonettes, ونلقاو كيف زاد 2 prises USB et une prise 12 volts, étui للمرايات, rétroviseur électrochrome et un toit ouvrant يعطينا برشا luminosité وراحة في وسط الكهرباء par impulsion. نلقاو
نلقاو كيف le siège conducteur اللي هو avec position mémorisable اللي تعاون برشا في الاستعمال اليومي بالطبيعه وavec une qualité de fabrication الحقيقه اللي طيبه جدا montée en gamme واضحه بالنسبه للكيا اكسيد. في وسط الكهرباء نلقاو لو كونفور والراحه اللي تعودنا عليهم ابور دي كيا. الكيا اكسيد مشكل المظهر نتاعها بركا سبورتيف ديناميك حتى السياقه نتاعها لا ريبريز كيف لو كومبورتمون تاع الموتور. جوستومون الموتور تحت الكابو عندنا ان موتور 1 litre 5 160 chevaux qui est très réactif ويجيو برشا على موندر سوليسيتاسيون. موتور اللي يهزنا من 0 à 100 en 8 secondes 2 يوصلنا ل 208 كيلومتر في الساعه كسرعه قصوى بالطبيعه. وعندنا 253 نيوتن متر دو كوبل ان موتور تري كوبلو. جوستومون بالنسبه للكومبورتمون تاع الكهرباء طيب جدا على الكياس. توني دو روت اكزومبلير. لا بوات دو فيتيس 7 رابور دي سي تي اللي حكينا عليها قبيله زاد ممتازه. لي رابور يتعداو بسرعه كبيره. الحقيقه تري بون كومبورتمون بالنسبه للكيا اكسيد. كهربتنا معمولة على البلاتفورم K2 اللي صلحت في بداية الصناعة والتسويق تاع الكيا سيد. دونك لا كونتينيتي افيك لا اكس سيد اللي تعطي ان تري بون كومبورتمون. نذكر زاد اللي عندنا ليكيبمون دو سيري ابيتويل لونتي باتيناج لو اس بي لي زيرباغ اللي موجودين دي زيرباغ ريدو لاتيرو وبالطبيعة كوندكتور اي باساجي. ان ايكيبمون اسي اكزوسيف حتى في جانب لا سيكوريتي. Un système de surveillance des angles morts, نلقاو كيف la direction assistée électrique يعاون برشا في السوقان. ونلقاو زادا 3 modes de conduite. عندنا le mode normal, économique et le mode sport واللي نجمو نتحكموا فيهم à partir justement des commandes اللي موجودين في الفولونتير. Parmi les détails, il y a une jaude de la fabrication à bord, on a les pédaliers en aluminium, qui renforce le côté sportif et dynamique de la carabetna. On a le désembuage des vitres, معاش نتقلق وقت نبداو نسوقوا فما une différence de température ما بين البراني والداخلاني تاع الكهرباء. تفاصيل لكن تفاصيل الحقيقة توري اللي الكهرباء في السيجمون هذا لكن طلعت en gamme en termes d'équipement et de confort. L'écran central compatible Apple CarPlay, Android Auto de 8 pouces, très intuitif, c'est Elbarcha. Il offre des fonctionnalités qui m'a le Bluetooth avec commande vocale, le radar et la caméra de recul avec une très bonne résolution Z Taiba donc finalement un équipement très complet. ما نشوفوش الحقيقة في ثغرات ولا نقص في l'équipement هذا. وزيد عليه كما قلنا le comportement routier. On est bien sécurisé في كهرباء مرتاحة سيكور. نجمو نعملوا de la distance مسافات طويلة وكبيرة وفما انسجام كبير une cohérence ما بين المظهر الخارجي و le comportement تاع الكهرباء. كيا نجحت في رهان صعيب برشا اللي ولا فيريتابلومون فما ان ادي ان هويه للسياقه ولا طريقه السياقه تاع كيا. لي سونساسيون نلقاهم في لي ديفيرونت غام من الكيا سورينتو لي سبورتيج اون باسون بار لا اكسيد السيلتوس وغيرهم. اليوم فيريتابلومون فما اون سونساسيون كي بروبر الكيا اللي فيها دو ديناميزم وفيها زاده بوكو دو كونفور. كان هذا l'essai de la Kia Exceed, le tout nouveau crossover de la marque coréenne qui vient étoffer la gamme تاع الماركة في السوق التونسية باش تواصل النجاح نتاعها والتألق. كهرباء tout en sportivité, en dynamisme, en mouvement وهذا نلقاوه في الديزاين اكستيريور في الكومبورتمون روتيي وزيد عليه لو كونفور. هذا كان l'essai نتاعنا اليوم في موتور سبور.